مشكل مع بنت عمي، ما بغاش تسكن مع الوالدين عندي. قالت لك اخويا نمشيو نكريو، وانا ما عنديش فلوس الكرا. راه الدار عندنا تبارك الله راه كبيرة، فيها ال premier وال deuxième والفوق السطح. الدار كبيره، علاش ما تسكنيش معايا اختي؟ قالت لك لا، نمشيو نكريو، نمشيو ندورو. لا اختي، هنا مجتمع ماشي ديال الدوران. ما عمرها شافت الوالدة ديالك؟ لا، شافت الوالدة ديالي بنت علاش عمي. ما بغاش تسكن معاكم؟ ما بغاش تسكن معانا. ما عرفت العقلية عند دوك الناس اخويا، الله يهدي ما خلق، عقلية ديال البواجده. قالت لك لا، حنا نمشيو نكريو appartement. قالت لك بشحال؟ 2000 درهم. انا باش شحال باش خدام باش غادي تيا غادي نكريو appartement ب 2000 درهم؟ وفين هو المصاريف، الضوء، الماء، ال syndic؟ وعارف هادشي ديال الاقامات راه خاصك ما ضروري. جلستيش معاها وقلتي لها باللي نبقاو في دارنا احسن لينا؟ جلسنا معاها، قلنا لها نبقاو في الدار. قالت لك لا لا لا، قالت لك الا ما بغيتيش انا ما قابلاش بك الزواج. اذا هي باغا تبقى تسارى بيا، فهمتينا اخويا يونس علاش؟ واش انت عييتي؟ انا عييت بالتقلاب، اما باش نعيا ولا شي حاجة راه ما نعياش اخويا، ولكن انا نقدر نخدم على راسي. كاين بطريقة غادي نخدم، غادي نسكن مع الدار، باش نسكنوا مع الدار باش حتى حنا نقتصدوا. الا كنا خدامين مثلا ب 3000 و 3500 درهم، نشيطوا 1000 درهم ولا 1500. عارف الله يعفو البلية، راه عندي بليه انا، الله يعفو عليا، فهمتوني؟ ولكن باش تقولي لي نمشيو نكريو، راه ما غنوليو نكبوا الماء في الرملة كما كيقولوا. حنا كارين، لا تي واكله، لا تي لابسه، لا تي شاربه، غنوليو نعيشوا ديك الحياة ديال البؤساء الفقراء. حنا بغينا نعيشوا حياة طيبة، ولكن الا بغيتي الحياة الطيبة خاصنا اختي تجي تسكني معانا في الدار. واش تبغيها؟ ولا كنبغيها، راه هي اللي ما كتبغينيش. دابا الا كانت دارت هاد الافعال هادو، اذا ما كتبغيني. ما المهم بحال عزيزه عليك. وانا عزيز عليا، ولكن هي الا دارت هاد الحب الافعال. راه ماشي حرام. لا لا، ما الحب راه الله عز وجل اللي خلق الحب، راه ماشي شي واحد دارونا في هاد الدنيا ولا في راه الله. وانت تقدر تشوفها في الدوار عندكم تزوجات بشي واحد؟ إيه، لا دارت هذوك الافعال اذا ما تقبلهاش. انا ما نتقبلهاش اخويا. شحال دوزتي معاها؟ ودوزت معاها راه فوق دابا 3 سنين 4 سنين، راه ديما كنقولها في الفيديوهات اخويا. راه كتبغيها؟ وراه كنبغيها، كون ما كنبغيهاش راه كاع ما نوعد بالزواج. وها هي ما بغاتش تسكن معاكم في الدار. ايوا ما بغاتش تسكن معنا في الدار، اش غادي نديرو؟ كري ليها. لا ما يمكنش اخويا. علاش؟ ايوا اخويا راه تضرب تماره ديال بصح. وغنضرب تماره، نشدو نعطيو فلوس كرا. يعني قلتي مع الدار نجمعوا الفلوس. نجمعوا الفلوس على الاقل تشيط لينا، على الاقل راه حيت دابا راه كلشي غالي، على الاقل تشيط لينا 500 درهم مثلا. الا كنا خدامين بجوج نشيطوا 1000 درهم، 1500 درهم. الوالدة ديالك ظريفة؟ والوالدة الله عمر لها الدار اخويا. تتغوتش؟ لا الوالدة ما تغوتش. وعلاش ما بغاتش تمشي للدار؟ ايوا اخويا هي عمرها ضربت مع داركم؟ لا عمرها ضربت، ولكن اخويا لا مشات دارت هاد الافعال هادو راه ما فعايل ما والو. ما عندك تقدفي ليا الدار عندنا، حنا هادشي اللي كنقول. بغيتي تجي تسكني في الدار مرحبا بك، ما بغيتيش لك كل اختيار، نشوفوا بلاصة اخرى كما قالوا. بدل باب العتبة يجيب الله التيسير. كاين اخويا؟ كاين. اللهم يسر.